ريوان، المركز الأول للتصوير بالأشعة التشخيصية. مين منا ما صار عنده سعال بفترة من الفترات؟ اليوم رح نحكي أكثر عن السعال، أنواعه وأسبابه وطرق الوقاية والعلاج مع دكتورة ميساء منصور. كيفك دكتورة؟ أهلا دكتورة. دكتورة، كيف بصير السعال؟ كيف بصير السعال؟ أول شيء بحب أحكي لك إنه السعال مش مرض، هو عرض لكتير أمراض، والسعال يعتبر ردة فعل ضرورية ومهمة وطبيعية. زي ما حكيتي، ما في حدا على وجه الكرة الأرضية ما بيسعل. السعال أحيانا بيكون ضروري لإنقاذ الحياة، وهو ردة فعل من جسمنا لأي أجسام أو أشياء غريبة أو غبار، جراثيم أو أوساخ دخلت على المجاري التنفسية العلوية، وبالتالي كردة فعل طبيعية من الإنسان رح يسعل حتى يخرج هاي الأشياء برا. فوجوده كتير مهم. وعلى العكس المرضى اللي عندهم مشكلة امبيرد، يعني كف ريفلكس، بيكون في خطورة على حياتهم، لأنه بيكون في مجال انهم الجراثيم والاوساخ تنزل على الرئه او على الجسم وما يخلصوا منها. اذا هو احد خطوط الدفاع الرئيسيه في جسم الانسان للجهاز التنفسي، عشان تحميه من كثير جراثيم واوساخ بتدخل عليه. فبالتالي هو ردة فعل ضرورية ومهمة. ممكن أي حدا طبيعي ما عنده أي أمراض يسعل عشان يتخلص من إشي معين. هلأ إذا زاد وصار كتير ومتكرر ومعاه أعراض أخرى، بصير عرض لأحد الأمراض يعني المختلفة. طب إيش أنواعه؟ هلا احنا بنقسم السعال تقسيمات كثيره، احيانا حسب قديش مدته الزمنيه. في سعال مزمن اللي هو بيزيد عن 8 اسابيع، يعني اي حدا بكح اكثر من 8 اسابيع بصير اسمه مزمن. وفي الطارئ اللي هو الاكيوت كف اللي هي بتكون يعني لحد 3 اسابيع، ومن بين 3 اسابيع ل 8 بسموها سب اكيوت اللي هو بين الطارئ والمزمن. كل مرحله لها اسبابها. احيانا بنقسم السعال كمان حسب نوعه، يعني في السعال الناشف الجاف دراي كف اللي هو ما بيطلع فيه شيء، وفي البرودكتيف كف اللي هي السعال اللي مع بلغم وهكذا. اذا في انواع كثيره من يعني او تقسيمات مختلفه للسعال. خلينا نحكي هلا اكثر عن اسباب السعال. اسبابه زي ما حكيت، أسبابه حسب أنواعه. يعني السعال الطارئ اللي هو مثلا واحد بفلوز بيرشح، بصير عنده التهاب في المجاري التنفسية العلوية، يعني من الجيوب والحلق وغيرها. بصير عنده بصير يكح وبيطلع بلغم، بيكون معها أعراض أخرى مثلا ارتفاع الحرارة، ألم بالحلق، أحيانا في القصبات الهوائية. أي التهاب في المجاري التنفسية السفلية أو العلوية ممكن يؤدي إلى السعال، وهذا عادة بيكون طارئ، يعني أيام لحد ماكسيموم أسبوع. ممكن يطيب لحاله، ممكن يحتاج مثلا علاجات مضادات وغيره. وفي السعال الناشف، عادة الأسباب كتير اللي بتخلي الواحد يسعل من دون ما يطلع بلغم، واللي هو بيضايق وأحيانا بيكون شديد لدرجة إنه يمنع الواحد إنه ينام. أحيانا قد يكون هذا أحد أعراض مرض الربو اللي هو السعال الجاف. أحيانا أمراض مزمنة زي التليفات بتبلش بسعال جاف، وأحيانا بيكون سببه بسيط. ومن أهم الأسباب اللي بتخلي الواحد يسعل خارج الجهاز التنفسي، يعني مش كل السعال معناته إشي في الرئة. أحيانا الارتداد المريئي، يعني مجرد إنه شوية حامض يرجع لفوق بسبب مشاكل في المعدة والمريء بتخلي الإنسان يصير عنده سعال. وأحيانا شردقة بسموها، بيصحى بالليل بيسعل وسعلة ناشفة، بيكون كل سببها ارتداد مريئي وما في أي إشي في الرئة ولا في القصبات. أحيانا بيكون من الجيوب، يعني في إشي بسموه بوست نيزال دريب، يعني الجيوب لما بتلتهب بتصير الإفرازات تنزل على الحلق وبصير المريض يسعل. فإذا أحيانا بيكون السعال من الرئة نفسها والقصبات، وأحيانا إشي خارج الرئة والقصبات. طب خلينا نحكي أكثر عن مضاعفات السعال. في ناس اللي بتصيبها هاي نوبات السعال الكثيرة ممكن تصير في مضاعفات. نعم. هلا السعال إذا كان كتير شديد ونوبات يعني حادة من السعال متواصل، زي مرضى الانسداد القصبي أو مرضى الربو، أحيانا في ناس بتنكسر لهم أضلاع، أحيانا في ناس بيصير عندهم يعني انفيزيما زي هواء بيطلع برا أو تحت الجلد أو كذا. هاي يعني حالات نادرة بس صارت، يعني وسمعنا فيها. في ناس بتدوخ، بتغيب من السعال إذا كان شديد. يعني كتير في أشياء بتصير مع الناس. سمعت كمان عن ممكن إنه زي بسموها ريكتال شيت هيماتوما، إنه زي طبعا تخيلي إنه ممكن ينزف في مكان ما إذا كان السعال شديد، إنه بيساوي ارتفاع مفاجئ وطارئ في الضغط داخل الجسم، وخاصة في الرئة أو في البطن. فإذا صار هذا الارتفاع كتير يعني بشكل كبير ومفاجئ ممكن ينزف. طيب إيش في علاجات إحنا ممكن نستعملها نخفف من السعال؟ شوفي العلاجات حسب السبب.
يعني مثلا إذا كان السبب التهابي، مثلا التهاب في الجيوب، التهاب في القصبات الهوائية أو في الرئة نفسها اللي هو النمونيا، يعني طبعا بيكون العلاج عادة بالمضادات الحيوية عشان بيكون السبب بكتيريا. وأحيانا ما بنعطي أي علاج إذا كانت الشغلة طارئة زي التهاب الحلق الفيروسي اللي هو الرشح، يعني ما في حدا على وجه الأرض ما صابته هاي الأشياء. عادة علاجها بدون أي مضادات ولا شيء، بنحكي إنه هذا المرض سيلف ليميتنج وراح يطيب لحاله ما بده أي شيء. بس في شراب بيكون مثلا ناس بتستعمله على أساس إنها تخفف من الأحة. الكف سيربس بصراحة بشكل عام بالكبار يعني ما بتشتغل، أنا مش كتير بآمن فيها، وبالطب ما أثبت نجاحها بالمرة. أنا بحسها إنه بيكتبوها كتير للمرضى يعني تضييع للفلوس وتضييع للوقت، لأنه علاج السعال هو إنك تعالج سببه. يعني إذا التهاب بدك تعالج الالتهاب عشان يطيب، لو شرب كل الشرابات مش رح يطيب. هلأ بالأطفال الوضع مختلف، أنا بحكي عن الكبار. عادة الشرابات هاي ما بتفيد. هلأ إذا كانت الكحة الناشفة ناتجة عن التهاب بالحلق، ممكن نحكي للمريض إنه يشرب مشروبات دافية، يعني الزهورات، الأشياء الدافية ممكن بتساعد بترطب. أما أدوية السعال نفسها مش كتير بتنفع في هاي اللي هي الشراب، يعني مش كتير بنفع في السعال. الإشي الثاني بنحكي إنه بنعالج السبب. مثلا إذا اكتشفنا بالآخر إنه مشكلته ارتداد من المريء، بنعطي علاج للمعدة والمريء. إذا كان الالتهاب في الجيوب بنعطي علاج للجيوب. إذا كانت هاي السعال هو عبارة عن نوع من أنواع تحسس القصبات أو نوع من أنواع الربو، بنعالج الربو بتروح الأعراض. شكرا كثير لك دكتورة، بتمنى تكونوا استفدتوا من المعلومات، وتابعونا في بقية فقراتنا من الأطباء السبعة.